ليه عم تضحك؟ شو بك؟ شو عم تاكل؟ خرج سنه؟ ما بعرف. شو هيدا؟ بتعرف شو اسمه؟ سكر نبات. والله اسمه سكر نبات. شو حلاوة؟ فكرته أنا قرش سنه. شو حوالي؟ شو؟ شو عم تقرش؟ شو؟ كوسة.